مرحبا بالجميع في متابعة لصباحيات مغربية. مرحبا بكل من التحق بنا هذه اللحظات، ويسعدنا كثير أن نستضيف لكم الخبيرة في شؤون الطبخ السيدة أمل صابر. صباح النور ومرحبا بك معنا. صباح الخير فرحانة، ميرسي. أهلا بك. اليوم وصفتنا هي وصفة مميزة الحقيقة. لماذا؟ لأنك تحدثتي لي قبل قليل عنها. نشاركوا السادة المستمعين حديثنا اللحظات. فلفل محشي لعشاق الفلفلة الحمراء. اكزاكتومون، فلفلة حمراء. فلفلة حمراء مميزة الحقيقة في شكلا ومذاقا، حتى اللوغو ديالها اكزاكتومون، وفيها وصفات يعني الواحد فيها مجال انه يبدع. فوالا تو تافي. هادي سي فري، هادي واحد لا روسيت سبيسيال، سورتو لا صوص اللي كنعملوا معاها لا بيشاميل اللي فريمون بارفومي افيك لو بوافرون اي تو. دونك غادي بلا ما نطولوا عليهم هادشي اكزاكتومون باش نشوفوا معك اش محتاجين. فوالا دونك بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 4 ديال لي بوافرون روج خضر، وغادي نحتاجوا الوحده تكون طيبه في لو فور، مطيبه ومقشره تماما. داكوغ. غادي نحتاجوا اوسي دونك الزيت، لويل دوليف، واحد البصله تكون مطقطقه فينمون، داكوغ. 100 غرام دو شامبينيون هاشي تا هما، داكوغ. 500 غرام دو فياند هاشي، 500 غرام دو طوماط، اون بوري دو طوماط نحكوهم في هذا في هذيك لاغاب. Une cuillère à soupe de sauce chili. Alors la sauce chili كاينه موجوده، c'est une sauce qui a c'est un peu piquant, c'est aigre-doux. Donc elle est vraiment غادي تعطي واحد المذاق في هذا. حاره؟ نو ماشي حاره، نو ماشي فريمون حاره، mais elle donne un goût, c'est elle est un peu sucrée, un peu piquante. Mais vraiment داك لو ميلانج ميلانج ديالها يجي يناسب كثير مع surtout مع لي فياند et tout. Donc غادي نحتاجوا 180 غرام دو ري، واحد دويمه ديال البنه ديال اللحم ديال فوالا دو فياند، دو بازيليك، الحبق غير باش نسمو لذاك. شحال ديال الحبق؟ واحد 4 ديال وريقات اكزاكتومون، سي تو، سي سوفيزون. طري من الاحسن. بون الا ما كانش عندنا طري اون بو نقدروا نستعملوه يابس، ولكن من الاحسن طري كيكون عنده فيه الجهد اكثر. دونك سي انكور ميو. غادي نحتاجو دونك ملحه والابزار، لا صوص بيشاميل، جو في با ماتاردي لا دسو. بون لا صوص بيشاميل معروفه، اي 200 غرام دو فرomage رابي. تمام. فوالا دونك هذه بالنسبه للمقادير. بالنسبه لا بريباراسيون، دونك غادي نعملوا دابور لا فارس ديالنا. غادي نبداو بلي زونيون اي لي شامبينيون، غادي نعملوهم في داك الزيت ديال العود، وغادي اون فا لي فير ريفونير ان بو، وكنخليوهم اون فا لي ريزيرفي دو كوتي. عندي سؤال يا امل. زيت العود لما نوضعوه في المقلاه نوضع معه العناصر ولا نخلوه؟ لا ديريكتومون، باسكو زيت العود ما خصش تحرق. تمام اكزاكتومون. ودايوغ هادي غادي نعملوها سور ان فو تري دو، ما تكونش مجهده العافيه. داكوغ. دونك غادي اون فا ريزيرفي لي زونيون لي شامبينيون دان كوتي. غادي نسلقوا الرز ديالنا مع داك الدويمه ديال البنه باش كيجي داك الرز اوسي كيجي منسم. تماما. اوكي. دونك ابخي غادي نشدو، دونك هادي سي باسكو هادشي فيه بليزيور زيتاب، مراحل يكون اكزاكتومون خص الخاطر شويه، مي بون لو ريزولتا المهم بالنتيجه. اكزاكتومون النتيجه كتكون مزيانه. دونك غادي نعملو عاوتاني دان كوتي لا فياند مع لو بازيليك، غنطيبوها مع لو بازيليك. غادي نزيدو عليها داك لا صوص تشيلي، لا كويير ديال لا صوص تشيلي. غادي نخليوهم يطيبوا واحد شويه غير على بال ما يهبطوا شويه. اكزاكتومون. من بعد كنزيدو عليهم داك لا بوري دو طوماط، وكنخليوهم واحد 10 مينوت ان بو بري باش فريمون باش كيطيب حتى داك ماتيشا اوسي كتبقاش داك لو غو ديالها ديال ماتيشا مجهد. فوالا دونك واحد اون ديزان دو مينوت غادي نخليوهم على نار هاديه. تري دو اكزاكتومون، نار هاديه. Donc voilà, après, donc on a la viande diana wajda, les champignons et le riz. Donc on va commencer par mélanger المكونات. Voilà, المكونات ديالنا. عندنا صلصه طماطم اللي وجدها، صلصه الطماطم مع الكفته، لي شامبينيون غادي نزيدوهم عليها كون في ريفونير ابار، وغادي نزيدو عليهم الرز. داكور. غادي نخلطوا لا فارس ديالنا. دونك فوالا الرز ابيض اللي طويل. وي ابيض طويل. pour les farces il vaut mieux oui parce que sinon les autres داك لو ريغون غيتحل دغيا وغيتعجن. alors que le riz lent كيبقى شويه فوالا كيبقى شويه الحبه وحدها. وي
من الأحسن pour des farces moi je préfère utiliser le riz lent. D'accord. شنو قلنا دونك عندنا لا فارس ديالنا واجده دونك كنشدوا ديك لي بوافرون روج فوالا لي بوافرون روج غادي نقطعوا لهم غير داك بحال الطربوش دايوغ نخليوه ابري بور لو ديكور كيجي زوين دونك كنحيدوا لهم داك الطربوش كنقيوهم مزيان اذا نختاروهم بعنايه شكلهم يكون اون جينيرال لي بوافرون روج كيكونوا الشكل ديالهم ديما استيتيك فوالا اكزاكتومون وحتى كيعطيو باش تعمرهم باسكو كاين فريمون او ميتر لا فارس سي فري ماشي بحال لي بوافرون فير اللي شويه شكلهم طولي وفيهم ديفورمي فوالا دونك كنعملوا الاحمر والاصفر سبحان الله شكليتهم شكليه ونقدروا داير نستعملوا حتى لي دو كولور اوسي سي احمر واصفر وي دونك كنحلوهم كنقيوهم مزيان كنحيدوا لهم داك الحبوب والبذور ديالهم بيضاء في وسطهم وكنعمروهم بداك لا فارس ديالنا داكوغ غادي نشدوهم غادي نعملوهم في واحد لو بلاطو كي فالي او فور داكوغ وكنشدو دونك داك الساعه كندهنوا هذاك البلاطو نو نقدروا اون بو لو بوري ان بو اون بو لو بوري ان بو سورتو الا كان زعما سي اون شوف كل واحد دي فوا كيكونوا عندنا دي بلاطو كنخدموا بهم كنكونوا عارفين اللي غادي يلصق وعارفين اللي ما غاديش اللي تقولي لي عينك ميزانك ولكن في هذه بالذات محتاجين شوي من الاجتهاد منك اون بو ميتر شويه ديال زيت العود ولا ان بو دو بور غير بوغ ايفيتي كو ما يلصق فوالا باش ما يلصقش هذا لو بوافرون في القاع ديال لو بلان داكور دونك ابري اون بريبار اون بيشاميل بون بيان سور لا بيشاميل سهله فوالا الحليب والفيكول دو مايس من الاحسن فيكول دو مايس كتجي ايري وخفيفه ما كتجيش فريمون ثقيله بحال ملي كنعملوها بالطحين انا جو بريفير لا بيشاميل فوالا بالطحين احسن اكزاكتومون بالطحين ديال هذا دونك ملي كنوجدوا لا بيشاميل ديالنا وكناخذوا واحد لو روبو غادي نعملوا فيه لا بيشاميل وكنشدوا داك لي بوافرون غنقيوهم مزيان بيان سور باسكو البوافرون خصو يكون ديجا حمرناه في الفران ماشي خضر باسكو خضر سا فا با دوني لو ميم غو تماما اذا هذاك الفلفله الحمراء لما درناها في هذاك الاناء اللي دهناه بالقليل من هذيك خضراء هذيك خضراء سي بور سا انا في الاول جي بيان بريسيزي فاش عطيت المقادير جي بيان بريسيزي كو عندنا 4 بوافرون rouge, c'est-à-dire bon هذوك هما اللي غادي نعمرو فوالا ما نقولش نون كوي مي بون سي 4 بوافرون روج واحد كي فا اتر كون فا باسي او فور هذاك هو اللي غادي يطيب اكزاكتومون خصو يكون طيب باسكو ما غادي الا طحناه مع لا بيشاميل الخضر ديجا غادي يبقاو غيبانوا الطريفات ديالو صحيح ما غاديش يتطحن بديك الصوره ما يتطحنش مع لا بيشاميل مزيان الوغ كو الا كنا دايرينه في لو فور اذا نحمروه في الفور في لو فور ونقيوه مزيان داك لا بو ديالو وداك القشره فوالا لي بيبان اللي كيكونوا اوسي لداخل دونك كنقيوه مزيان كنعملوه في لو ميكسور مع لا بيشاميل غادي نطحنوه مزيان فريمون مزيان دونك خاصنا نخلو البيشاميل تتبرد لا با نيسيسيرمون لا ماشي مشكل نقدروا نطحنوها في وي سخنه لما وجدناها مباشره اون بو ديريكتومون نقدروا نطحنوها غير هي خصها تطحن مزيان باسكو ان مومون كي نساجموا كتنسجم داك الفلفله مع لا بيشاميل كتعطي واحد اللون فريمون اون بيل كولور ان بو بحال روج سومون بون سي دون لي فوالا هاد لي طون هادو اي va parfumer très très bien هذا لا بيشاميل كتعطيها هذا اكزاكتومون من الاحسن تكون شويه لا بيشاميل خفيفه شويه ماشي فريمون سيتادير مين غادي نجيو نطيبوا لا بيشاميل ديالنا جو فولي ريفونير لا دسو دونك مين نطيبوا لا بيشاميل ما نخليوهاش تتقصح بزاف فريمون وي باسكو ابخي مين غادي نكبوها على لي بوافرون غتبقى فريمون واقفه الوغ كي الا كانت شويه ان بو ليكيد فوالا غتسيح اي سي سكي فا بيرميتر اوسي داك لي بوافرون اللي غادي يطيبوا شويه بالليكيد ديال لا صوص اكزاكتومون بلا صوص بيشاميل فوالا دونك كنعملوا عليها لا صوص كنحكوا عليها داك كنعملوا عليها لي 200 غرام دو فروماج رابي ديالنا وكندخلوها لو فور بوندون واحد 40 مينوت ان بو بري لو طون اللي كي داك الطيب وي باسكو الفلفله مازال خضراء خضراء اكزاكتومون
سي بوسيبل اوسي سي جوست اون استيوس سي بوسيبل كاين اللي غادي يخاف عندك تبقى الفلفله خضراء ولا هذا دونك اون بو اوسي باسي غير شويه بحال غادي نقولوا غادي نعملوا لها نص طياب بحال اللي كنديروا مع بيتزا مثلا كاين اللي كيدخلها نص طيبه شويه فوالا غير شويه نقدروا ندخلوها في لو فور مي بلا ما نقشروها ماشي بحال اللي غادي نعملوها مع البيشاميل اكزاكتومون ما غاديش نقشروها غير باش غادي طيب شويه يدخلها الطياب نوعا ما فوالا نص ديال الطياب وعاد ما نحشوها باسكو دوت فاصون هي الفلفله كتبقى شاده لا فورم ديالها ما غاديش طيح فوالا والطربوش اللي قلتي لي قبل قليل وي سي انا كان سي تري بيان بقات عاقله على الطربوش لا انا مركزه معاك اكزاكتومون دونك الطربوش ملي كنعملوا لا فارس ديالنا واش نديروا مع الفرماج قبل الفرماج لا نعملوا الفرماج تو عاد كنعملوا عليهم فوالا اي فوالا سا فا ديكوري باسكو سي فريمون سي جوست بور لو ديكور فوالا اي سي تو وبالصحه والعافيه تبارك الله عليك سيده امل صابر الله يبارك شهيتينا الحقيقه ياك كنجيب لكم الجوع وحمستينا اكثر على ان نجربوا الوصفه شكرا لك والراحه